السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يعطيكم العافية متابعينا الكرام. طبعا عندنا مكيف السبلت الوحدة الداخلية. طبعا هون أنا تحت الكفر هون مباشرة من الأسفل بيكون عندي مصرف الماء للمكيف، وهون على اليمين طبعا راح يكون في عندي التغذية الكهربائية. بورد الوحدة الداخلية راح تكون على اليمين، فدائما احنا بنفضل انه يكون مصرف الماء على اليسار ويكون هون التغذية الكهربائية في حال تم تركيب سويتش للوحدة الداخلية يكون من جهة اليمين.